Shopping صار أحيان على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. كتير أوقات منحب نقوي عضلاتنا وما منعرف كيف. هال Booty Max مكنة العصرية يلي عملت ثورة بعالم الرياضة، بتقوي لنا عضلاتنا بكل جسمنا. أول شي فيها تقوي عضلات الأرداف والقفا بنفس الوقت، بتذوب الدهون والشحوم بتتكسر، وبيصغر قياس البنطلون وبناخد الشكل الجديد الحلو لجسمنا. بالمسكات الفوقانية فينا نحرك ونمرن عضلات الكتف والإيدين. Booty Max حركاتها كتير هينة وما بتتطلب قوة وبتعطي نتيجة بوقت كتير قصير. Booty Max منضبة بهالطريقة وما بتاخد محل أبداً. فيكن تحصلوا عليها ب $46 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو Cello Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. Cello Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. Cello Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $36 ولل double vitrage ب $75، والأهم إنه مكفولة ل5 سنين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. كلنا بنحب ناكل تبولة، بس بنعطل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما إلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط أكتر كل ما ينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والأهم كمان إنه ما بقى نعرض إيدينا للسكاكين وما بقى نتلبك بالأدوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 second تبولة بتفرم البندورة من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل مكسرات وحتى الجزر، بتقطعه لشقف صغيرة من دون أي مجهود، بإصبع واحد 3-4 مرات وبيجهز كل شي. 60 second تبولة مكفولة لمدة 2 سنين وفيكن تحصلوا عليها ب $32 بس. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هدية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة، يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه هال Straight Pro بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب $36 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. كثافة الشعر مشكلة، أوقات بيكون في كتير شعر على منطقة الشفاف، على الصدر، على الظهر، على الإيدين أو حتى تحت الباط، كله له حل. هالمكنة Home Light Laser يلي فينا نستعملها على كل هالمناطق ليصير عنا جلدة ناعمة وخالية من الوبر والشعر. هو مبدأ IPL Intense Pulsed Light يلي بفوت على مسام وبيقتل عمق الشعرة من جذورها وما بيعود يخليها تطلع. كتير سهلة الاستعمال ونتيجتها مضمونة وعلى المدى الطويل وكتير مرضية. فيكن تحصلوا عليها ب $160 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم، وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما إلهم إلا يستعملوا مورينجا tea. هالمورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%، والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها فيتامين A، فيتامين E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون، مطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة، ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ علبتين مورينجا tea ب24 دولار بس. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. قد ايه بنعطل هم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع كوب اكسبريس انحلت هالمشكله. كوب اكسبريس هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية. بقص الجزر، البصل، الخيار، الذره، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمه. كوب اكسبريس مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا على الواحد ب24 دولار أو الاثنين ب30 دولار بس. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.